السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وعافية يا رب. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا ربي جمعة مباركة علينا وعليكم، آمين. هنا أنا سويت الغدا دولمة، بما أنه صار فترة كلش هواية ما مسوية دولمة. عندي هنا الخضروات: بصل وبتيتة وباذنجان وفلفل وطماطم، حفرتهم. وهنا هاي الحفر مال الخضروات ثرمته، فلفل وطماطم وباذنجان كل هذا ثرمته. عندي قلاصين تمن منقعته، غاسلته نظيف ومصفيته من المي، راح اخليه ويا الخضروات، اخلطه ويا الخضروات. نجي هنا على التوابل، عندي خاشوقتين معجون، خاشوقة شاي لمندوزي، فلفل اسود، ملح، كمون، بهارات دولمة وماجي وزيت، راح اخلطهم. هنا ثرمت الشبنت، احنا نحبها بالشبنت، اذا مو شبنت ما ناكل الدولمة. وهنا أنا عندي السلق، غاسلته ومقطعته هالشكل ونظيف. راح ابدي الف، في البداية اخلي زيت واخلي هاي العضود، هم غاسلتها، كلش طيبة وطرية ما شاء الله. راح اصفطهم كل الزين، وبعدين اخلي باقلة او باجلة، املحها واخليها اول طبقة هالشكل، ما شاء الله خضرة وكلش طيبة. هنا أنا خلطت الحشوة، راح أبدي ألف. بالبداية أحشي الفلفل والبصل والطماطة والباذنجان وبتيتة هم حفرت، بس هالمرة شجر ما عندي ما خليت، يعني مو ضروري أخلي. وهنا حشيت الطماطة والبصل، راح أكملهم وبعدين أبدي ألف بالسلق. هنا السلق ما شاء الله كلش يعني ناعم وطري، وما شاء الله خفيف وجديد وحلو، يعني بسرعة يلف. واللي يشاهد الفيديو يخلينا لايك ويشترك بالقناة حتى يوصلكم كل شي جديد من عندي. راح ألفهم أكملهم. وهنا بنتي قامت تلف وياي، لازم تشاركني. خليتها تلفش كم وحدة. هنا أنا راح أكملها، كملتها، لفيت الدولمة هالشكل صارت. وراح أخلي آخر طبقة على الوجه باقلة. وهنا أنا كملتها، راح أخليها على الطباخ. خليتها على الطباخ تستوي. من تذب ميها أخلط لها ملح ومعجون ومي ولامندوزي، أخلطه وأخليه عليها. من تشرب المي مالتها أنصيها، وهاي دولمتنا استوت ما شاء الله. شوف شكلها يجنن وطعمها كلش طيب، حامضة ومالحة وشوية بيها حرورة. وهنا هذا مخلل الفلفل أو طرش الفلفل اللي سويته وياكم، هذا شكله كلش طيب ويا الدولمة ويا النواشف، نحبه. وهاي شكل دولمتنا، يا رب تعجبكم. والحمد لله والشكر على النعمة، والله يزيد النعمة علينا وعليكم وما يحرمنا منها يا رب. ولهنا فيديونا ينتهي، ومع ألف سلامة.